مرحبا، يعطيكم العافية وسلام للجميع. اليوم بدنا نسوي باربيكيو على شغله غريبة هيك، مخلفات شجرة مقطوعة و الله اعلم تزبط ولا لا. جبنا الستيك، شايفين في هوا، بس خليكو بدنا بس تولع شوية. هي ايوه شوية، حطينا شوية ورق. لا. طبعا اللي عباله ما يحرم حاله. هذا احلى باربيكيو على الحطب واشي زاكي، صح وعافية. عالم كيف؟ زاكي كثير. عرفتوا؟ صار من جوا كيف مستوي زي العسل. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل جديد.